البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله على القناه، في اطار تحضيرات رمضان ان شاء الله. عندي هنايا بغيت نصايب بريوات باللوز اول حاجه ان شاء الله، بغيت نشاركهم معكم. نتوما كتشوفوا عندي هنايا اللوز، عندي كيلو ديال اللوز غادي نبدا به ان شاء الله، غنفسخو ونبدا معكم ان شاء الله. هنايا اللوز انا درت ليه الماء طايب كما كتشوفوا، واحد 5 دقائق ولا هكاك، غادي نصفيه باش نفسخو ان شاء الله وانتم معايا. اللوز ديالي من بعد ما فسختو نتوما كتشوفوا، دابا النص غادي نقليه والنص غادي نطحنو هكاك، ونتلاقاو ان شاء الله فاش نطحنو. انا درت اللوز كيف قلت لكم، درت النص ديال اللوز كيتقلى، غنخليه يتحمر شي شويه، فاش نحمرو شي شويه غادي نطحنو لا هو لا الاخر، ونتلاقاو ان شاء الله في العقده. عندي هنايا معلقه صغيره ديال القرفه والمسكه الحره طحنتها مع شويه ديال السنيده، درتها خلاص. اللوز طحنته مع سنيده، وعندي هنايا ندير واحد 3 المعالق ديال الزبده سونطرال على حسب داكشي اللي غيجمع لكم نتوما. عندي هنايا مزهر واحد نص كاس، ونجمع العقده ديالي وانا عيني ميزاني، داكشي اللي غادي يجمع ليا العقده ديالي. الله البنات راني بديت الخدمه، شوفوا العجينه ديالي كي دايره. تمسكت لي ديك اللقطه فاش كنت كنجمع العجينه. المهم ها هي شوفوا كي دايره. وعندي هنا الورقه راه قطعتها، تمسح لي الفيديو فيه فاش كنت كنقطع الورقه وفاش كنت كنجمع العجينه، جمعتهم في بلاصه وحده وتمسحوا ليا. الورقه طويتها، انا غنوريكم في هاد الورقه هادي حيت الورقه déjà قطعتها. طويتها بحال هكا هكا هكا، وقطعت لي هادوك الجناب اللي كيكونوا عوجين صافي، وكنعبر 3 ديال الصبعان بحال هكا. نعاود معاكم، كنعبر 3 ديال الصبعان بحال هكا، ولا نتوما القياس اللي بغيتو ديروا صافي، وكنقطعها. وغندوز نطوي معاكم شي وحده. كنقش شويه الجنب هذا. نعاود معكم واحدة أخرى. هانتوما نتوما غاديين وكتزيروا. كنلصقوا هاد الجنيبات. صافي البنات، غنكمل هاد الكمية اللي عندي ونتلاقاو ان شاء الله فاش نبقى نقلي. صافي، هنايا كندير واحد الحاجة البنات، ما ديروش الورقة على الجهة اللي رطبه. كاينه واحد الجهة رطبه وكاينه جهة رطبه وكاينه جهة حرشه. اللي حرشه اللي غادي ديروا لداخل باش ما تجيكمش البريوه ديالكم مشنتفه. هانتوما كنحطها هنا في الجنب، كنقلب عليها هاد الجنب، كنقدها، كنديها. هانتوما كدوروا وهي كتقاد. صافي، كيبقاو هاد الجناب هادو غادي نقص شوية منها. عندي هنا شوية ديال الفرص، دقيق والماء، كنسد به. تمام، غادي نسدها بشوية ديال الطحين هنا، كنقلبها ونسد هنايا. هانتوما نعاود وحده اخرى معكم. انتي كتبقاي تجبدي هكا باش ما تحلكش البريوه ديالك في القلي. هادشي اللي كيبقى غادي نقطعو شوية الدقيق، شوية من هاد الخلطة ديال الدقيق والماء. صافي، وكنسد. انا البنات درت الزيت سخنات مزيان ولحتهم، ها هما كنطيبهم. وحده هنايا ما زيرتهاش مزيان، تحلات ليا هي. نتوما خصكم تبقاو تقلبوهم هكايا باش يجيو محمرين كاع من كاع الجناب. انا البنات ساليت من بعد ما قليتهم، درتهم في العسل وقطرتهم من العسل. هنايا درت لهم جنجلان، كتزيين نتوما خلاص الذوق ديالكم، كل وحده والتزيين ديالها. ودرتهم في كويغطات ودرت لهم شوية ديال الورد هنا من الفوق. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش عافاكم واشتركوا معايا في القناة. مرحبا بكم معايا، وكنتمنى لكم في حسن الظن ديالكم، و نتمنى تجربوهم راه كيجيو غزالين وبطريقة سهلة. وشكرا لكم بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد ان شاء الله.